الخوت، واش بوحدي اللي جاني بحال الصيف ولفنا شويه، بحال تعاشر معانا اكثر من القياس؟ حيت ما يمكنش، مستحيل هاد الصهد اللي انا فيه دابا هنايا. ما عرفتش واش غير عندي انا في هاد البيت العظيم الجميل اللي ما كاينش فحالو، اولا شي حاجة ماشي تالي، حيت في شكل بصح في شكل والعذاب. يعني راني كنتمحن وكنصور لك تقريبا فيديوهات يوميه، ولكن يلاه من اجليكم يا اصدقاء. المهم علينا ladies and gentlemen، نخلي معكم واحد like و subscribe، ما نطولش عليكم، let's go. قال لك فهمت كل شيء الا دوك البنات اللي تا هما تيحلموا بالغربة وباغيين يحرقوا. دابا راه مشكل اللي كاينه، هما راه ولاو كيمشيو، راه حتى اللي وليتي حاصل هما راه تيمشيو. دابا البنات راه كيحلموا بالغربة وكيمشيو، لا فهمتيني، انت تتبقى حاصل كي الكلب، اش نديروا لك؟ Ask your man what's something he's scared of, and if he doesn't say losing you, What are you scared of? You. هو مسكين. المهم الجملة فيها you، تهمش واش خايف نخسرك ولا خايف منك، بحال بحال. اقسم بالله غير كاع غالطين محمد، غير بنزيما غير احسن من ميسي. okay، انا كريستيانو، وبنادم اللي كيقول كريستيانو احسن من ميسي كيجيني مكلخ، ما نقدرش نزيد معاه النقاش. اما انت قلتي بنزيما يعني صافي انت راك جزائري. كنضحك، اخوتنا الجزائري عزاز علينا. من هو اعظم ملاكم بالتاريخ؟ انا عن نفسي إيه. ماني باكياو. انا وانا صغيرة كنت احب اندرتيكر الله يرحمه. من هو اندرتيكر والله يرحمه من الفوق. nice. قال لي ما ديرش عقلك في عقل دري صغير. انا ديرش عقلك في عقل دري صغير سوف اجعله يندم ندما شديدا. ما خصوصا اللي كان كيطير، دوك اللي كيطير هما اللي عزاز عليا. ديك شوف ديال لا، ماشي هكا، ماشي هكا اخونا، ماشي هكا، لا لا ينعل جدك. مين اكثر شخص سهل استفزازه؟ مين اعطاهم الدليل، اعطاهم الدليل فعلا على صحة الكلام. نري اخي بحاجة تكون شخص سهل الاستفزاز، عرفتيني تولي انت هو اللي ما كاين ما يدار. فلان اجي نطلعوا عليه. الرجال الطيب هذا جاء هنا قال لي يا اسود. طيب تعال سوي كذا. اقسم بالله اني قدامك لبناني. انا اسود، انت ايش؟ صح انت ظل. هو نفسه الاسود. اول ما دخل جوا اختفى. ايوه الاسود اين انت؟ الرجال دابا لاحظت هادو الناس اللي كيكونوا سمرين، حتى انا مزري من يوتيوب، يعني الا مثلا بيناتهم هما عنصروها بيناتهم ما عندهمش مشكل، فهمتي؟ ولكن شي واحد قال نفس الكلمة اللي قال هذاك غير هو يكون بيض، ناري دبرتي على دبرتي، يديروا عليك حمله. وعلاش هاد العنصرية ضدنا حنا البيضين؟ 120 غلاف اخضر، قال لي خويا الصغير باغي يطلع التيفو. 120 غلاف هذا راه بزاف، هذا راه ديال projet، هذا ديال الباي بيعاود فيهم البيع. ميكرو قال لي احسن رد في العالم. اش قال لي سيدي؟ هاد اللعيبات هادو ما عقلتش شكون اللي كان كيقولها، ولكن باين شي واحد كانت عنده الحكمة، كان فايتني في كان قالها لي فاش كنت صغير. ديما فيما تتكون فرحان بشي حاجة تيخرج لك فيها المشكل، بحال كتقول ليه راه حنا البارساويين ربحناكم ولا هذا، كيولي يقول لك هما اللي ربح، انت صورتي زعما راه فهمتي، هما راه قاضين حاجة لراسهم، سير تقضي لك شي حاجة تنفعك. وهاد اللعيبات صراحة فقت عليها معطل، ماشي معطل صراحة ما نكذبش، ولكن المهم فقت عليها يعني في ديك 20 عام بحال هكاك، 21 تما بدا كيدخل معايا الصاد، ولكن يلاه المهم بعدا فقنا. شي حاجة اخرى ما مهمة. دابا عندك هذا وداك اللي كان كيبكي ما عرفتش مع من تلاقى، المهم ما قاليش يلعب ديال الكره ما عقلتش على سميتو. عندك هذا وهذاك، هذوك بجوج انا متاكد كيديروا ديك السكاته اللي كتكونيكتا مع التليفون، ما يحيداش لك الطبيب. ما عرفتش جاتني هي اللي على حيت بزاف انا اللعيبة ديال لا لا ماشي هكا صراحة. انا كنتصنت لشيرين، ولكن بيني وبين راسي زعما ما نجيش نبدا، وبعد المرات في ال live يعني صراحة عندك كنت انا داير سكات. واش ما عندكش مشكل يكون عندي؟ صاحب. دابا علاش كتقلب هذه؟ دابا علاش هذه كتقلب؟ واش غنقول لكم، صاحب ولكن احترام وفي واحد الحدود. ويلي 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 ويلي، الله الله الله، ويلي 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 على احترام. اي واحد مصاحب، دابا كاين شي وحده ما مصاحبش، كاين شي واحد ما مصاحبش. ويلي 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 ويلي، شي واحد ما مصاحبش. ويلي كنت كنتسنى البركة في امها. واش ما عندكش مشكل يكون عندي صاحب؟ دابا ما جاوبت بواحد الجواب بشكل ديك اللعيبة ديال فهمتي، واش كاين شي واحد ما مصاحب زعما راه الا كان الغلط كيديروا كاع الناس راه ما بقاش غلط ولا صح. في شكل هاد اللعيبة، وهاد اللعيبة خدامين بها بزاف ديال الناس، وهي راه في شكل الواحد فكر فيه غيقول انت اش كنخربق، فهمتيني؟ ما لا. سوى لنا هذا العرض الحركي الجميل. كان طريقة العرض أنه كنا هو قاعد يخدم ب restaurant، بمطعم، وكنا قاعد يقدم الطبق بطريقة حركية، نوع من الأنواع الفن الجميل. سوى لنا هذا هذا امجنن فيديو شفتو اليوم. شنو هو هذا؟ تقديم العرض ولا تقديم شنو هي هذه؟ وهي كتضحك عليه ومن بعد قالت لي فني. دابا متاكد انها هي بالضبط فاش غتمشي للدار وغتفكر ولا غتعاود تشوف الفيديو راه غتموت عليه بالضحك. البشر منافقين، فهمتيني؟ غير حيت كنطالبوا بشي لعيبات وكنلقاو شي لعيبات كيتشابهوا لينا كنوليو حتى حنا فهمتي مكاريب. عرض حركي جميل، الله يمسخكم يا الكلاب. قال لي خليل بلوشي يتذوق زيت الارغان. تزلاجت في الدم صحيح. من بعد بصحته لا اركان. اللعيبة هادي في المغاربة في شكل اصاحبي ديال بقاو نتلحسوا على البراني زعما يعجبوا داكشي ديالنا، فهمتي؟ كنحسوا بواحد شي حاجة بحال ناقصانا، فهمتي؟ بحال ما واخدينش مشاعر فاش كنا صغار ولا هذا، كاملين عندنا دوك العقد لدرجة ان ولينا كنتسناو اي واحد برا يدير شي لعيبة بسيطة لينا كنفرحوا واو ناري. انا نشرح لك هاد اللعيبة ديال زعما ما مسوقش، يا اما خاصك تكون الوسط، ماشي ما مسوقش وماشي مسوق، حيت كاين واحد النوع يلاه البديه يلاه حيت كاين واحد النوع شنو كيسحب لهم الا ما تسوقش وهذه راه وبالعكس كتصدق انا سياه voilà. الا ما تسوقش ما تسوقش تماناجي، خاصك بين وبين كل وقتك عامر، في نفس الوقت عندك وقت ليا، فهمتي؟ كنحس براسي راني spécial ديال انك داير ليا وقت في هذاك الوقت العامر اللي عندي. انا نشرح لك هاد اللعيبة ديال زعما ما مسوقش. ما عجبتنيش الفكرة، فهمتي؟ كنفضل نبقى ما مسوقش. فهمتي؟ عجبتني. والاخر هذاك تين هاك جالس كيقيد وصافي، ولاو كيديروا فيديوهات بجوج، يعني لحظة ادراك. تسوق الخميس راه كيكون السوق. شنو شفت الكومونتيرات؟ واحد في كومونتيرات اش قال لهم والله حتى غادي يطلقوا، غادي تحل القناة تعطي فيهم النصائح البنات، دير screen للتعليق من هنا لعامين تفكرني. فين مشى هذا؟ بعيد هذا مشى هذا ولا كيقرا المستقبل. دكتور ناجي مصطفى مدرب التنمية البشرية. دكتور ناجي مصطفى زميل إعلامي وخبير اقتصادي. الداعية الإسلامي الدكتور ناجي مصطفى. بالدكتور ناجي مصطفى البدوي الأمين السياسي لحركة المستقبل. أسعد كثيرا أن يكون في معيتي الدكتور ناجي مصطفى الخبير القانوني، أهلا بك. وحده في كومونتيرات كتبت لهم لاري داك اللي في جامبول، زعما راه خدام بزاف ديال الناس. واو بنت كتضحك شكل اللعيبة. سير هادشي ديال باين ما حسيت بحال عطاني ال vibe ديال الصويره. سير بعدو من الناس اللي قال تصرف عليها واش كتحدى الله. اختي هذا ال plan ديال التخدير اللي بغيتي من الاسلام ما بقاش خدام، فهمتي؟ ما بقاش واكل. عندك جوج حلول، يا تاخدي الاسلام كامل يعني الطاعة والوقار في البيت والحجاب ديالك اولا، او لا غادي تاخدي ال féminisme كما هي وتفيقي مع 6 ديال الصباح تخدمي على راسك باش تصرفي على راسك. السعايه ما بقاتش خدامه في 2025، كنقولها وكنعاود. متفق 100%. عرفتوا علاش داوي زعما على دوك البنات اللي كيقول لك شوف انت تصرف انت تكلف هذا، ولكن انا لا ندير اللي بغيت، فهمتي؟ عندهم واحد فهمتي كياخذوا من الاسلام اللي بغاو. هاد اللعيبة دي ما خداماش. علاش؟ حيت لا انت مثلا باغا واحد تقليدي هو يتصرف كراجل وهو يكون هو القوام وكل شيء هذا، خاصك انت تكوني انت تقليدية، فهمتي؟ صعيب ان راجل تقليدي يقبل بنت زعما ما عندها ديك المواصفات. هو ما كنقولش هذا غلط وهذا غلط، واخا انا بالنسبة لي هذه غلطه، فهمتيني؟ الطريقة ديال التفكير غلطه ديال ال féminisme وهادشي، ولكن ما غنجوجيش. غنقول لك انه عنده الحق. الا البنت باغا مثلا انها تكون independent وهذا، فراه تقلب على واحد هو open mind، ولكن راه غادي يفرض عليها شي حوايج اخرين بحال 50-50 وهذا. انا صراحة رجل تقليدي جدا جدا جدا. داكشي ديال open mind و 50 50 وانا هذا لا، انا انسان تقليدي وغناخذ وحده تقليدي. ديال هذا هو. انا نصرف، oui، انا نتحمل المسؤولية كل شيء، ولكن نحنحن في الدار، نحنحن في الدار. عسلامة. سلام عليكم. سيرين، ما تخيلتكش هكا physiquement والله. انا نلبس مرايات، انا نلبس مرايات بالضبط. تخيلتني هكا؟ كابرك. Enchantée. Enchantée. ما عليها. هاي يعطيكم الصحة، هيا نهز بالواحد. الكاميرا. الحقيقة ظاهر مانيش compatible، اما ميرسي اللي حطيت. اي، انا respect. Gentil. يعني فهمت. يعطيك الصحة، ميرسي. كيف؟ علاش الدراري ما عندهمش داك الذكاء ديال اللي يقدر يفهم البنت التوجه ديالها فين غادي قبل ما تعطيه ديك الماق، فهمتيني، ديك التصرفيقه؟ دابا normalement الا كنت انا مثلا في بلاصتو نقدر نفهم ان البنت غتقول لا ولا اه. زعما ماشي كنقول انا واعر، غير زعما كنقول نقدر نفهم ان البنت غتقول لا ولا اه من الطريقة ديال الحوار. ولا قالت لا، فهمتيني، مثلا وانا حاسبه غتقول اه، تكون ايغو، زعما بغات تبان زعما واعره، mais في الغالب كتكون عارف حيت كتبان في الهضره، كتفاهموا في شي لعيبات، فهمتي، وما عرفت ثاني حنا. Okay ladies and gentlemen، هذا ما كان في الفيديو. ما تنساش like، subscribe، partage، ونراكم على خير في حلقة جديده. نطوش لكم، يلا peace.